ما أحلاها هي الوردة. تطلع طعمة المندي طيب شوية. يلا تعي وتين اطلعي. يا عيني مع هالوردات. الحمد لله في السراء والضراء، والحمد لله على ما كان وعلى ما سيكون. قد نبتلى بما يحزن قلوبنا ونظن أن كل شيء قد انتهى، ولكن المؤمن لا يعرف اليأس، لأنه يعلم أن ربه إذا أخذ شيئا بحكمة أعطى خيرا منه برحمة، وإذا أغلق بابا فتح أبوابا لم تخطر فلا تيأسوا مهما اشتدت المحن، ولا تظنوا أن الله غفل عن دعائكم، فإن لكل دمعة أجرا، ولكل صبر جزاء، ولكل ضيق نهاية، فأحسنوا الظن بالله دائما وتعلقوا به وحده، فإن من كان الله معه فلا يضل طريقه ولا يخيب رجاءه. فاللهم طهر قلوبنا من كل ضيق، وافتح لنا أبواب الخير والراحة والسعادة يا رب العالمين. عيني شو حلوين شعراتك. ورجيني فستانك وتين. جاهزة؟ يلا تعي وتين اطلعي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم؟ طمنوني عنكم، إن شاء الله تضل أموركم بألف خير يا رب. ورجعت لكم بفضل الله تعالى بفيديو جديد. اليوم الفيديو هيك طلعنا نغير جو نحن وأهلي وبيت أخي. طلعنا لعند بيت إحمى أخي ساكنين بالزبداني، طلعنا لعندهم هيك نقضي يومنا، فحبيت شارككم المشوار والأجواء. فأول ما فقنا شربنا قهوة، جهزنا الفطور، أخذنا هيك سندويش ناكل نحن وبالطريق. أخذ لأنه معنا الطريق تقريبيا وقت شي ساعة، فقلنا بناكل هيك يعني شي لبين ما نوصل. هن كانوا مساويين فطور كمان يعني وقت اللي وصلنا، فلبين ما وصلنا هيك أكلنا سندويش على السريع، شربنا شاي، كمان أخذنا قهوة، شربنا قهوة بالطريق. فحبيت هيك صور لكم الطريق أنا وسرعه لحتى ما أروح عليكم هاي الأجواء والمناظر الحلوة. عن جد قديش إلنا ما شفنا جمال وطبيعة بلدنا، الحمد لله يلي رجعنا ونلم شملنا بأهلنا. عن جد ما في أحلى من بلده الواحد، يعني قد ما طلعنا ونزلنا ورحنا وإجينا سبحان الله سوريا غير، يعني بتضل أحلى من كل البلدان أنا بحسها. يعني طلعنا على تركيا كتير مناظر حلوة وطبيعة، بس سبحان الله جمال بلدنا غير يعني. وكمان الواحد مع أهله بحس إنه كل شي غير سبحان الله. فهون وقفنا على الحاجز، بتحسوا عن جد المعاملة غير، بتجنن يعني، استقبالهم غير، حتى كل شي غير. يعني الحمد لله اللي الله جبر خاطرنا وشفنا بلدنا هيك عم تتحسن قدامنا شوي شوي. يعني هلأ كل شي بده وقت لحتى يتصلح أكيد، وبده وقت كتير البلد لحتى تصير مثل قبل وأحسن إن شاء الله. بس إنه الحمد لله عم نصير نحن كلياتنا بإذن الله إيد واحدة، وحنساوي بلدنا ونعمرها وتصير أحسن من قبل. وهون وصلنا لعندن على الزبداني، كانوا عاملين كمان فطور وناطريننا، الله يسلم ايديهم يا رب. وكمان حبيت ورجيكم الجنينة عندن، ما شاء الله بتاخد العقل. يعني عندن كل شي بخص الورد وكل انواع الورد، عن جد القعدة بتجنن ما شاء الله. وحتى جو الزبداني سبحان الله غير الشام، يعني هيك برودة حلوة، بتحسوا عن جد الجو عندن بياخد العقل، يعني لا شوب كتير ولا حتى برد كتير. هلأ بالنهار كان في هيك شوية شوب، بس هيك على العصريات صار في برودة وكتير القعدة صارت حلوة ما شاء الله. أنا عن جد كتير بحب البيوت العربية أو يلي فيها جناين، يعني بتحسوا هيك الورد الأخضر سبحان الله بيعطي طاقة ونشاط وجو حلو للبيت. الله يهنيهم فيه يا رب ويسعدهم. هلا بدي أطيب كاسة متى. هيك العصريات بعد ما راحت الشمس صارت القعدة حلوة كتير والله.
وهون كمان كانوا بيت عمي رايحين لعندهم لأنه كمان بيكونوا بيت إحمى ابن عمي، فقررنا أنا ومرت عمي نطبخ نحنا ونحكم مين طبخه أطيب. بما إنه بدنا نعمل كمية منيحة فقررنا نطبخ بطنجرتين، فبدنا نعمل مندي. هي طبخت كليين بطنجرة لحال وأنا طبخت كيلو بطنجرة لحال، فيعني كل مين طبخ على طريقته. فأنا طريقتي حطيت لها بصلة وشوية زيت هوستهم وحطيت لها المطيبات كالعادة، قرفة قرنفل وكم حبة فلفل أسود، بتجي هي خشنة شوي، وورق غار هوستون كتير منيح. وبعدها حطيت بهارات المندي وملح وبعدها صيني. حطيت نصبة الرز كالعادة، كاسة ونص من مرقة الدجاج لكل كاسة رز، وبس نشفت المرقة عنهم هديت الرز، واخر اشي حطيت الملون تبعهم. وكمان حطينا الدجاج بقلب الطنجرة لحتى تاخد من طعمة الفحم، لانه ما كان في كهرباء نحطهم بالفرن لحال. واخر اشي حطينا شي معلقة سمنة كبيرة كتير بتعطيها نكهة طيبة للرز. واخر شي مرحلة الفحم شغلناها كتير منيح، وبعدها حطينا قصديرة وحطينا الفحمة وشوية زيت لحتى تشتغل الفحمة معنا وتدخن، ودغري بنسكر عليها لحتى ما تطلع الدخنة لبرا تضلها بقلب الرز. سلام. لا مشان تطلع طعمة المندي طيب أصلية. والله طلعت النتيجة ما شاء الله بتاخد العقل، والطعمة طلعوا مثل بعض، ما في فرق أبدا، طالع ما شاء الله كل رزة وإختها. الله يعطينا العافية يا رب ويسلم إيدينا جميعا. هو سبحان الله كل شي مع الجمعة غير، بيقبل الواحد عن جد وبتنفتح نفسه. الله يديم هالجمعات الحلوة علينا يا رب وما يحرمنا منها. لا بعد الغدا بدها هيك أطيب كاسة شاي. يا عيني مع هالوردات. يا حبيبي نعيش الحب وهون كمان وقت رجعنا كانت المناظر بالليل عن جد بتاخد العقل. كمان حبيت ورجيكن شوي من الطريق. هون الطريق هي المنطقة بقولوا اسمها التكية، هون كلها مطاعم ومنتزهات بتاخد العقل. صار هون الجو كتير حلو وبرودة هيك. بس وصلنا على الشام سبحان الله صار الجو شوب. شوي قصير هذا الفيديو بس حبيت ما اتأخر عليكم بالمونتاج والنشر، فمعلش اعذروني هاي الفترة قلتلكم لانه الانترنت كتير بطيء بس انه حبيت ما طولوا عليكم كتير ويكون ممل بالنسبة لإلكم. فأهم شي يكون هيك نال اعجابكم واستمتعتوا فيه. وبدي هلأ دعمكم لكل حدا وصل لهون، لا تبخلوا علينا بالضغط على زر اللايك وتعليق حلو مثل قلوبكم. وهلأ بشوفكم في فيديوهات جديدة، ضلوا انتظروني ودعموني. بشوفكم في فيديوهات جديدة إن شاء الله. دمتم بحفظ الله وبرعايته، بأمان الله.